نلقاو فيديو جديده هذا النهار بحال اللي شفتوا في لو تيتر سميتها ولا لا فيديو نتاع هذا النهار هي نايت روتين. غادي نبارطاجي معكم لا روتين دو سوار ديالي. هذه الخمسة وربع. يلا دخلت للدار اي كون فو بوفي ليماجيني ولا لو فوار سي كو جو سوي هيبر فاتيغي. اوكي دونك فريمون عيانه بزاف، فيها واحد العيا كرونيك حيت ما كنعش بزاف. اي بور فو دير البنات راني ما شفتوش من البارح في الصباح حتى اليوم بالليل حتى اليوم العشيه، دونك ما شفتوش من 3 في الصباح. يس دونك جو ديزي كو ميم البنات ما شفتوش من البارح في الصباح تو سامبلومون باسكو البارح كانت عندي ريونيون، دخلت بالليل معطله حتى 9 وهذا الصباح بديت الخدمه عاوتاني بكري. بديتها مع 8 ما تبديتها مع 8 صافي خاصني نخرج من الدار مع 7 و7 البنات يكونوا مازالين ناعسين. قلت نديكم معايا في هذا النهار باش تكون فيه قمه التعب والعياء و واحد الحاله اللي راني فيها دابا نبارطاجيها معكم. فوالا خليكم معايا. جوست بور لانيكدوت وباش تضحكوا عليا، هاد الصباح لبست حوايجي بون ما كنتش شاعله الضو. قلت اوكي غادي نلبسها كام غادي يبان والو. هذه سي اون فيست مي جيتي اوبليجي انني ما نزولهاش النهار كامل بور لا سامبل ريزون انني كنت لابسه هاد لو بول هذا ديالي اللي هو غيي، مشيت لبست منو تيشيرت. شوفوا العافاكم لبست تيشيرت بهذا اللوين هذا دونك فريمون درت تخربيقه زربيقه. J'ai raté ma bulle. J'ai raté ta bulle. Montre-nous ta bulle. Ah, tu l'as raté. المهم هانتوما معايا. قلت بما انني فاتيكي عيانه داكشي كامل ما نعرفش نقول فاتيكي وعيانه حيت جي لامبرسيون ملي درت لا فيديو انا كنقولها. بون بقيت بالتيشيرت ديالي مي قلت جو بروندر اون دوش غندير كيلكو بوتي سوان لوجهي مي فريمون كيلكو بوتي سوان مي لا باز ديال ناخذ لا دوش باش نرتاح شويه. الوغ لي برودوي اللي كنخدم اكطويلمون في الدوش وهذه شحال ما بارطاجيت معكم. اولا بالنسبه للكور ديالي كنخدم هاد لو جيل دوش هذا نتاع بودي شوب. فوالا سي ان جيل دوش ا باز دو جانجومبر، هذا ريحتو فريمون زوينه بزاف. سينو كنخدم حتى هذا تاع بودي شوب ا باز ديال بومبلوموس، هو ريحتو زوينه بزاف. اي الوغ كتعرفوني كنحماق على لي غوماج، دونك في لي غوماج كنخدم 3. دونك كاين عندي هذا لو كوفي سكراب نتاع ناريمان، عندي هذا نتاع كوكو غلا نتاع ايلو بودي، وعندي هذا ديال كلارانس اللي هو اكلا بونر. دونك انا جو بريفير هادو على
الكيس ديال الحمام tout simplement. Et le shampoing actuel bon هذا je sais pas صراحه واش فيه ولا لا. Voilà, تقريبا خوا. Donc c'est هاد لا غام هادي à base de quinoa vraiment زوينه بزاف. d'ailleurs هي اللي كنت كنخدم هادي ان موا وراكم شفتوا شعري كيفاش كان زوين. d'ailleurs غنبارطاجي معكم ابري لي دو برودوي اللي كنت كنخدم. مي بون هاد لا غام هادي الي توب مي شامبوان تاعنا. دونك سي لوكازيون باش دابا نجبدو شامبوان جديد. بون غنمشيو دابا للستوك نتاع الشامبوانات. عندي هذا مي جو بونس بغيت نبدا واحد لا غام وحده اخرى. دابا هي مشكله باش نلقى داكشي اللي بغيت. اي الوغ فوالا كنت باغيه نبدا هاد لا غام هادي نتاع كيراستاز اللي وصلتني فريمون هادي شحال وكنهضر لكم عليها وكنوريهم لكم دابا. راه جو سوي با اوبليجي راه بحال اي برودوي اللي انا شريتهم فلوسي جي لو دروا دون بارلي او با. دونك دابا غنخدم هادي اكستنسيونيست اي هادي سي ان بوستر دو لونغور. المهم صافي دو بيان. هي ملي كضربها بديك الدوش ديك التحميمه اللي كتلقاي الضبابه بارتو في الحمام ما كتقشع والو صافي دو بيان. دونك قلت مع راسي شنو غندير دابا غادي ندير ان بتي بو دو سوان باسكو tout simplement هملت راسي سي ديرني طون جافو قلت النعاس الخدمه بزاف لو شونجمون دو كليما داكشي كامل ça s'est répercuté على لو مورال ديالي et que moi quand le moral ça va pas فوالا. دونك كنفيق كنغسل وجهي كندير لا كريم دو جور بالزربه اللي لقيت كيفاش نديرها. وهي حاجه وحده هذه اللي كنديرو دائما مي جادور جي لامبريسيون كو هذا كيفيقني من الناس. بون راني بليس هنايا اي واحد الحاجه بغيت نقول لكم لي شيري عافاكم سي تو لي برودوي اللي غندير لكم هذا النهار حتى شي واحد ما هو بلاسمون برودوي حتى شي واحد ما هو سبونسوريزي. سي تو سامبلومون لي برودوي كو انا كنخدم. بور سيغتان وي عندي دي كود برومو باسكو دايره معاهم دي كولابوراسيون سور دوطخ بلاتفورم بحال انستغرام مي في يوتيوب جو سوي با اوبليجي دون بارلي. فوالا سي هذا سي لو سبراي نتاع ماريو باديسكو نتاع الكونكومبر. المهم غادي نغسلو وجهنا دابا. راكم عارفين بحال دائما غادي نغسل بلا بروس ديالي نتاع فوريو وغادي ندير ان نيتوايون فيزاج اللي كنخدم اكطويلمون هو هذا والو. حاجه وحده ما وريتكمش هو درت لو غلو تونيك ديال بيكسي سي ان تونيفيون ميدي هاتي واحد طان قلت لي بحال انا ما عنديش طرنا منه في راسي. جو فو ديزي كو درت لو غلو تونيك ديال بيكسي اللي هو ان غلو سي ان تونيك اكسفوليون دونك كيزوج شويه نتاع الخلايا الميته وهذا دو بريفيرونس ديروه بالليل لانه فيه ان اسيد صراحه ما عرفتش الا اسيد ابري نوريكم مي فوالا اي سوبر بيان اي شو اون تران اوسي كنجرب واحد لوتر برودوي مي بون كنت نجربو مزيان عاد نهضر لكم عليه مي هذا بيكسي دوبي لو موا دافريل وانا كنخدمو دونك فريمون زوين بزاف. وجهي ها هو تنقى. دابا غادي ندوزو لي شوفو. الوغ ديك النهار كنت وعدتكم غادي نهضر لكم غنوريكم لي دو برودوي اللي كنخدم لشعري اي بور اون ريزون او اون اوتر ما بينتهمش في يوتيوب مي كنت هضرت عليهم في انستغرام صافي اون سيمين جو بونس ملي كانت عندي وي ان دايوغ فيها فاش هضرت على لو شامبوان اللي وليت دابا. الوغ شعري ملي كنغسل كنبغي هكاك الشعر يكون ناشف ناتوريلمون جيم بوكو جيم با نصور شعري دائما كيبقى فيا شعري انه يتكرفس وداكشي كامل اي دونك بوغ لي برودوي كنخدم ولا كنت كنخدم هادي نتاع كيراستاز فايت اللي وريتها لكم شحال هادي اللي هي ليليكسير التيم نتوما تشوفوا شحال مازال فيها فريمون زوينه بزاف. elle est super bien vraiment كتخلي الشعر زوين اي تو. وديرنييرمون زاد عليها برودوي واحد اخر اللي نتوما شريتيوه وجربتيوه عاد هاد نفس الميساج تاع شي اون ادورابل شيري اللي قالت لي لا جابروف فريمون عجبتها بزاف دونك غنوريها لكم. الوغ اللي هي هادي لو كوكو فيكس
huile cheveux. Donc c'est une huile qui a un effet sèche ou qui a la brillance les cheveux. C'est un produit qui est naturel, des ingrédients naturels, qui n'est pas testé sur des animaux et il est prouvé dermatologiquement. Voilà, donc vraiment ريحتها زوينه. Voilà, شوفوا انا فين وصلت. راكم عارفين هذه كدير اون بومب. داكشي اللي غندير دابا اون بومب وكنجي وكنديرها هكا على شعري، وشعري كنخليه يبس. بيان سور شعري باقي ما مشيت صبغتو لانه الكوافير ديالي ما كاينش دريس. سينو مانون جي بونس قلت لكم قبيله غادي نبدا واحد البرودوي اخر اللي هو بون غنحلو. الا كانت شي وحده فيكم فايت لها جرباتو تقول لي كومون سي كوا، واش كاين شي ريزولتا ولا شي حاجه. effectivement donc هذه غنجيو غنديروها في الكوير شوفيلو هنايا في الجلده ديال الراس. دونك سي سكو جو فير و اون فيرا. الا شفتو شعري طوال من دابا واحد الشهر ولا شهرين قلتوا لي ليلى واو شنو درتي شعرك طوال، عرفوا هاد لي برودوي هادو. واحد الحاجه بون شعري جي لامبريسيون خلطت فيه بزاف، دونك جو سي با هاد كيفاش غادي يطلع. دابا ديريكسيون الكوزينه باش نوجدو ما ياكلو. مي افون هادي الويل ديال الشعر كنحطها عند راسي كومسا بالليل. فوالا نوريكم شنو عندي عند راسي كومسا بالليل. فوالا ملي كنجي كنابليكي شويه اون بيتيت هذاك على شعري فيو سي اون ويل سيش. هاد لو ليفر هذا فريمون البنات انا جي بوكو ايمي. ديك النهار ملي كنت بارطاجيتو معكم بزاف قالوا لي سي زعما سي دو غاسبياج دارجون ولا تبقى تبداي تحسبي الفلوس وليتي مقشاشه وديك الشيء كامل. سي ابسوليومون با لو كا، لان تمقشي الشكل ولا جيستيون دو بودجي ولا تدبير المال شكل اخر. دونك سا جو فو ريكوموند سي فو زيت كوم كتخسروا بزاف اي باغيين تعرفوا نو سكو فين كيمشيو فلوسكم. هنايا عندي لو بلانينغ تاع لي فيديو، كريم ديال اليدين بريمورديال عندي، وصافي هذا سي ان كادو ديال كيكا. هذاك الحمر راه ماشي عكار ستيلو. بون البنات عاوتاني كيلعبوا وانا غادي نجمع الكوزينه. بون ما عنديش صراحه فيها بزاف من نجمع غير هذا البوطاجي هذا اللي خاصو يتقاد، حيت كوم فول صافي البارح فوقاش البارح ما دخلت مع طلال البارح بالليل جبت ان ماكدو وكديت ابدا. ولكن ما متبعينيش في انستغرام، تبعوني في انستغرام باسكو البارح فهمتي البارح بنت فيه وقلت لهم جي تو سامبلومون قلت لهم راني زعما يلاه سالي سيدي تاع ديك الساعه جو بونس 8h30 دو سوغ. ما عرفتش شنو غادي ندير، جو سي با واش غادي نبان ابخي ولا ما غاديش نبان. مي فوالا ابخي مشيت للماك ودخلت ان ماك فلوري ومشيت ونست تيرمون جيتي كاول. دونك لا صراحه جو سي با شنو غنوجد. مي ميرسي بوكو خالتي. دونك حماتي ملي كانت عندي طيبت لنا بزاف ديال اللحم محمر والدجاج محمر. دونك غادي نجبد ديك الدجيجه ديالك والدغيبره ديالك وغادي ندير الدجاج مقلي والفريت. فوالا دونك هما اللي غندير معاه اون بيت سالاد. لو بلوز امبورطون هو انني نجمع الكوزينه، سي اهم حاجه حيت جا سي فريمون انها تبقى مجموعه ومقاده كومسا قادي ما تلونش. اي جو بونس كو خاصني ندوز واحد جفيفه على الدار، حيت راكم عارفين ملي كتبدا كطيح الشتا وديك الوراق ديال الشجر والصبابط المهم بان لي واحد لقيت هنايا مسخ اون فابوار. الا بقى الجد راكم عارفيني ليلى انا شوفوا انا لقيت لاناليز ديال راسي ولا لاناليز ديال راسي بحال اللي كنقول لكم دائما انا جو ترافاي ولا جو بروسيد بار بريوريتي. اي ما بريوريتي الاولى هي راسي، حيت الا كنت انا باغ اكزومبل قبيله كيفاش دخلت راه جيتي كابابل انني غادي نتلاح في النوم في الفرش راه ما ندير حتى لعبه. مي سي انا جو سوي با بيان راه حتى شي حاجه ما غاتكون مزيانه في الدار. دونك شنو الاول حاجه اللي خاصنا نخدموا عليها، نخدموا على لو بيان اتر ديالنا حنايا هو الاولى. نكون انا مرتاحه، نكون انا سي بون عاجبني الحال، هاي ديك الساعه جو بو دوني. الا انت ما عاجبك شي حاجه شنو غادي تعطي؟ بحال دابا انا عيانه غنبقى غير نتعصب ونغوت. دونك جو بريفير اني ندوش ندير لي سوان نقاد شعري ندير عطيه. دابا
درتو ولا ما درتوش؟ العسيس ما درتوش، هادو غير الريحه ديال شعري. مي فوالا ندير شي حاجه اللي كتعجبني، نعطي انا لراسي ان بو دينيرجي بوزيتيف، نديها في راسي شويه كوم سا جوغي لو طو انني نضحك مع بناتي نلعب معاهم. فوالا دونك سا سي مو اي جيسبر فريمون تكونوا نتوما بحال هكا بحالي، جو ليسبر. بون لا شيري، هاد الشفافه كنتو سولتيوني عليها شحال هادي، خديتها من اكسيون، دايره لها هذا نتاع هذا ديال فيليدا، مي هي خديتها من اكسيون، وراه مازال عندهم اني با شاف سا كنت اون هيستوار تاع 8 اورو ولا شي حاجه. اي فريمون باغ اكزومبل انا انسانه اللي ما عنديش مع الشفاف، جو سوبورت با سطاع نتاع لاسبيراتور اي تو، هادي بعدا سان فاسيليت لا في. ما فهمتش علاش على لاسبيراتور دابا، حيت كنت باغي نهضر لكم على لاسبيراتور ديالي جديده، مي بون جو با فهاد لا فيديو باش ما تجيش طويله. مي فوالا انا هادي بور موا سا مسوف لا في، دغيا كنجي تيكون فيها ديجا برودوي، فوالا كنجي كنشللها هكا كنمزقها جوست باش ملي غادي دوز في الارض كدوز ايبر فاسيل ايبر فلويد، اي كنبدا نشفف. تذكرت واحد الحاجه ما قلت لكمش عليها، vous avez totalement ولا tout à fait raison. بون نحط هادي لان الكافيتير خاصها تغسل، سي بور لو موبل اللي درت نوريكم. Alors là vous avez tout à fait raison، هذا il est mal monté le meuble، ماشي انا صراحه اللي مونطيتو سي ميدي، مي فوالا انا لقيتو مونطا هذاك ديالو هكاك قلت اوكي دونك حتى هذا غادي يكون بحال هكا. هادو سي الرجلين غيجيو لتحت، وهادي غتطلع لهنا، فوالا هادي غتطلع لهنا، وهادو الرجلين باش غادي يجي مقاد. بون فافي اونفي تضحكوا، لقيت عندي غير هاد شويه ديال لي فريت هو اللي كاين، فوالا ناري كيبدا كيعيطلو ويخليني، فوالا والدغميره ها هي دي كتدغمر، والدجيجه كتحمر في الفران والخبيز كيطيب. بون شيري لقيتوني هاد النهار ولا حطيت لا فيديو تاع ملي كانت عندي بي ام تاع لي تروك اللي وريتكم تاع البوفي وديال البوفي وديال الدراجي. بالنسبه لداكشي هذاك خديناه من لو ماغازان افا، دونك راه خليت لكم لا فيديو، انا نعاود نخليها لكم هنايا. دونك افي غنكتبها لكم هنايا، كاين في بلجيكا كتلقاو عنده فريمون داكشي زوين، داكشي كامل دو ا زد، دونك لي سوجي لي دراجي لي بونبون لي روبون لا دونت، داكشي كامل كتلقاو فيه. لي بري ديالو صراحه زوينين. دونك انا جو تروف سي تري بو انه تصوبي داكشي بيديك، سا بلوس دو غو، سي بلوس ان سوفينير كو انك تمشي تشري. وي ام اسماعيل صوبات البوفي ديالها شراتو، زعما مشات عند ان شوكولاتي عند من صوبات، مي لا سيت فواسي ملي شافني انا في ديال ملك شنو كنت وجدت، وسامني وريتها داكشي تاع ديك النهار، و ça lui a donné envie de le faire elle-même. Et c'est vraiment c'est très beau, tu gardes un souvenir, tu gardes مغير ماشي ديك السوفينير تاع مشيتي كومونديتي، مي لا tu as le souvenir تاع مشيتي نتاع شريتي وصوبتي بيديك كل حاجه بوحدها. اي موا سا جو تروف زعما فريمون سي سوبر بو، سي ان تروك زعما افير، فوالا زعما تكون اون اوبسيون عندكم انكم تصوبوا داكشي بيديكم كو تشريوه واجد. بون انا لقيت عندي التيرناتيف دي بوتيتوس، غنديرهم غنكون الدجاج مخليه بالبوتيتوس. هاي طات لي مالك، قالت لي مامون viens m'aider. Dis-moi qu'est-ce que tu m'as dit? Agis. Viens péter. Tu veux quoi? Maman, viens péter. Et quoi d'autre? Qu'est-ce qu'il faut dire? Viens péter, maman. Tu m'as pas dit s'il te plaît. S'il te plaît. S'il te plaît, viens m'aider s'il te plaît maman. بنتي بغات تدخل للطواليت ان فيت، يلا نمشيو نعاونوها. بون غير انا ماشي نتوما. بون ها نتوما شعري ها هو دايبس. Oh mais pourquoi tu as choisi les clés? Moi je peux jamais les...
fois. Toi, tu me dis oui, mais maintenant, non. مالك ايناس مسكينه غتحماق باغا يولي عندها الشعر بوكلي. Parce que tu me dis oui, mais tu ne le fais pas. Après, tu dis non, les lisses. لا هي الصراحه قلت خاصني نهضر معكم نقول لكم تصبحوا على خير قبل ما غنقبض انني انا وغادي نتفادوا بوغ فو دير هادي 9 دولار اي 9 دولار كانت حتى ديجا في بلاصتي. دابا المشكله تبعت واحد المسلسل تركي و فوالا كنبغي نتفرج فيه في لاطيلي، ما بغيتش نتفرج في التليفون حيت فريمون كنحاول نقسم لا كونسوماسيون ديالي ديال التليفون بزاف و كنطلع لبيتي تو سامبلومون. مهدي راه جالس لتحت هو كيتفرج في ديك السيريل كيدير لي حرق الراس. دونك سيريل انونا جو سوبورت با سا فوا تاع تي بي ام بي. دونك مول المسلسل اللي كنتبع سميتو لا احد يعلم. كان كيعصبني شحال هادي لان تيديروا فيه النظرات فريمون شكل فيلم هندي ديك هكا يشوف فيها تبقى شحال وتشوف فيه وتبقى شحال. مي بون ليستوار شداتني سي سا التروك. شتو شعري moi j'aime bien sûr باقي ما درت لا كريم دو جور لا كريم دو نوي لوجي مي هادي غادي نديرها جوست من دابا شويه. كنقلب على المسلسل نوريلكم نصلومش. نوريكم المسلسل. دونك ليلى حفظت الافلام التركيه. Bon les chéris, je vous fais de gros bisous. Merci beaucoup انكم تبعتوا معايا لا فيديو تالي. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. Et vraiment j'ai plein d'idées de vidéos et vous étiez nombreuses اللي متبعيني في انستغرام عطاتوني دي idées de vidéos. Donc ان شاء الله هما اللي غادي نحاول نفيلميهم لكم هاد الايام هادي et ça va être des thèmes et des sujets qui sont différents. المهم غنخلي لكم انستغرام ديالي هنايا tout pour se faire belle وهنايا دونك كندير فيه des photos, des stories. Voilà, je suis fille YouTube, je suis في les deux dernièrement. ما نقولكمش ولي حاضره فيه بزاف مي دابا je suis في les deux تقريبا بلو ميم ريتم. Voilà, je vous fais de gros bisous. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.